السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق قناة اساس ثقه. كما عودتكم اساس ثقة دائما كاين بجديد. اليوم جبنا لكم كابيلا اللي خرجت قوة الله يبارك، la garde-robe تاعها اللي خرجت تحفة الله يبارك، فيها 4 portes coulissantes، 4 بيبان منزلقه. خوتي عند اساس ثقة la finition، حنا la base تاعنا هذه هي، لما كانش la finition ما درنا والو خوتنا. ودرك تضربوا عليها لمحه ونزيد نشرحها لكم ان شاء الله. خوتي خواتاتي بعد ما ضربتوا عليها لمحه ان شاء الله دوك نشرح لكم la garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 60، الطول تاعها فيها 2 متر 20، خرجت قوة الله يبارك، الزجاج تاعها بال noir، هنا مخدومة بالزخرفه الله يبارك. هاي خوتنا درنا فيها 4 portes coulissantes. نبداوكم بسم الله بالباب الاولى. الباب الاولى اللي درنا فيها 4 طبقات، كي نقولوا 4 طبقات نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك يلا. هنا خدمناها بال multipli، حاجة دير اللون تاعها كذا ومثلي. ال manteau هنايا خدمناه بال huit finition. خوتي ما نحكي لكمش هاي ليكم. ال côté هنا درنا فيه 60 ماشي 55 على جال les costumes les tailleurs باش ما يتكرفش. نروحوا للوسط تاعها، الوسط تاعها اللي درنا فيه 2 portes coulissantes، درنا فيه 2 garde-robes، فيها 3 séparations plus deux côtés 5. هنا درنا pour homme وهنا درنا pour femme. هنا تجي tringle ديالك مخدومة كاع multi، حاجة كاع dure الله يبارك. هنا درنا لها tiroir بالرايه تركيه، هذيكم خاوتنا حاجة من نوع رفيع، finition داخل كما تشوف برا تشوف الداخل. les poignées تاعها اللي درناهم بال bois hêtre، هاهم ليكم خاوتنا. يخرج design واحد مع la garde-robe ولا les tables de nuit ولا la coiffeuse. نروحوا للباب quatrième، هاي ليكم خاوتنا كذا كذا ومثليه. كيما شفت باب gauche تشوف باب droite. هنا درنا لها 4 des étagères، كي نقولوا 4 des étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك يلا خاوتنا. خوتي خواتاتي بعد ما شرحت لكم la garde-robe تاعها نروحوا le lit تاعها. le lit تاعها اللي خرج تحفة الله يبارك، خرج قوة بزاف الله يبارك. هاو ليكم خاوتنا. هنا خدمنا بال antitache في ال bombé، خدمة متقونه الله يبارك. هاي خاوتنا ال banc تاعها اللي درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90، وكي نديروهم من table de nuit ل table de nuit يخرج لك 2 متر 70. البونك تاعها les 4 côtés مخدوم anti-tache، ها ليكم خاوتنا. نزيدو نروحو la table de nuit تاعها. la table de nuit تاعها اللي درنا فيها deux tiroirs خاوتنا، poignées toujours bois hêtre. هنا برايه تركيه، هاي ليكم خاوتنا. finition واش تشوف في la garde-robe ولا تشوف في les tables de nuit ولا la coiffeuse، خدمة واحدة خاوتنا. هنا درنا لها قاعة زجاجيه في ال noir، حاجة dure حاجة شابه الله يبارك. نزيدو نروحو la coiffeuse تاعها. la coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة الله يبارك، خدمناها style L. هاي لكم خاوتنا درنا فيها 4 tiroirs، بسم الله، 1 2 3، وعندك هنا في L tiroir صغير. Le cadrement تاع la coiffeuse كاع bois hêtre خاوتنا، هاي لكم la finition. عند اساس ثقة la finition، لما كانش la finition ما درنا والو خاوتنا. خوتي خواتاتي بعد ما شفتوا هذه la chambre كابيلا اللي خرجت قوة الله يبارك، bois hêtre من فينيا finition من اروع ما يكون. السعر تاعها درناه 21 مليون و800 بالنقل والتركيب على 58 ولاية. خوتي خواتاتي نزيدو ن proposer لكم le parc. هذا le parc معروف في اساس ثقة، بعد ما تشريه تاب 5 ملايين ونص عند اساس ثقة تديه ب 3 مليون 500 برك. خوتي هذا ال parc فيه sommier coffré، matelas D 30، porte-manteau، زوج مخيد، مسند وبوف تاع ريش. خوتي خواتاتي واش نقول لكم، بعد اسفل الشاشة عن اسفل الشاشة. تلقاو الارقام تاعنا وراسلونا وحنا في خدمتكم. خوتي خواتاتي، بعد الكلام سلام.